Yo, what's up guys، معكم امين، فيديو جديد. هذا الفيديو هذا عندكم ديال اجابه الاسئلة المتابعين. Bien sûr حطيت لكم post هذا في يوتيوب وقلت لكم كتبوا اي سؤال بغيتو انا نجاوبوا عليكم. اول سؤال كان تحذف لي ولكن باقي عاقل عليه. قال لك سلمى كتقول انني انا في سلمى كنسكن في الدار البيضاء وبغيت نجاوبك على شي اسئله. مرحبا، ايه، على الراس والعين. السؤال الاول: شحال عندك من عام والمستوى ديالك كتقرا؟ زين. السؤال الثاني: شي سميتك والنسب ديالك وش كدير في الحياه؟ زين، ماشي مشكل. والسؤال الثالث: شحال عندك من عم وعمه وخال وخاله؟ اختي سلمى، هذا ما بقى السؤال ولا استجواب في الكوميساريه، هذا بقى استجواب في الكوميساريه. ماشي مشكل، نجاوب. عمري، السؤال الاول: شحال في عمري وانا مستوى دراسة كنقرا؟ عمري هو 18 عام وكنقرا في sixième ولا باك اداب علوم انسانيه. السؤال الثاني: سميتي والنسب ديالي. سميتي محمد امين وكنيتي امور شخصيه، ماشي مشكل، كنيتي اعبودو. والسؤال تاع شحال عندي من عم وعمه وخال وخاله. عندي عم واحد، طرا لي شي مشاكل بيناتهم ولكن ماشي مشكل، مسامح. وعمه عندي وقال شي ربعة ولا سبعة، عندي سبعة العمامات. وخال شحال عندي من خال؟ عندي أربعة، واحد أربعة، ثلاثة ساكنين هنا، واحد ساكن في تونس، شحال ما بقيتش شفتو، كيجي مرة في شحال. وخالة ما ديما عرفت شحال، بقيتش عاقل، كاينه وحده ساكنة هنايا معايا في هاد المدينة هادي و شي وحدين ساكنين في الباديه في الصويره. ماشي مشكل حيت مبقيتش عاقل. المهم سلمى كنيتها كنت كتذكرني في وحده كان عندي في العائله، لكن ما بغيتش نتعمق في الموضوع حتى خاف نغلط في شي حاجه، ماشي مشكل. السؤال الثاني دار لواحد الدري سميتو مايكي جيم. مايكي جيم كيقول: شنو هو الهدف ديالك من اليوتيوب؟ واشنو هو الراي ديالك في بلاك شادو؟ واشنو هو الراي ديالك في مايكي جيمر؟ الراي ديال شنو هو الهدف ديالي ديال اليوتيوب هي باش نطور نتعلم في مونتاج، نتعلم نكون gaming واعر، الناس كيشوفوا فيه يقول لك هذا هو امي كنتفرجوا فيه. وفي راي دا بلاك شادو time زوين، time زوين بمعنى الكلمه. هو راه اول time درت معاه شراكة في المسيره ديال المحتوى، اول time درت فيه شراكة هو بلاك شادو. Time واعر بمعنى الكلمه، غير كان في موبايل ليجند اللي كنت توصف بزاف ديال المواصفات اللي كنت الاغاء ديالو. كنتمنى جميع الدراري كيلعبوا موبايل ليجند يدخلوا ويديروا تقرير على الحول ديال تقرير ديال على بلاك شادو باش يرجع. بالنسبة لك انت مايكي جيم، ترى صاحبي راه عارف كدير انت، كتفهم، ماشي مشكل ديالي هذا. مايكي جيم هو افضل يوتيوبر كان بدا واعتزل في النهار اللي بدا، النهار اللي اعتزل فيه في رمضان، ماشي مشكل لكن هانيه. السؤال الثاني كيقول: شنو هو الراي ديالك في بلاك شادو؟ اهرب على فين؟ اهرب على فين؟ اهرب من تحت عقب الباب مش هيجي على مقاسي. يا نهار اسود ومنيل. السؤال كيتعاود هذا، راه باينة واقيلا غير ال admin، باينة فيه غير ال admin، ماشي مشكل. بلاك شادو هو اول شراكة درتو في حياتي وانا مفتخر بها، واخا هو اللي بادو، انا حتى انا بادي، بجوجنا بادين، يعني غنطلعوا بجوج. هذه اول شراكة درتها. وثاني حاجه، هو اللي كان كيدعمني بزاف، حيت ما كانش هو ما كانش غنستمر معاكم وما كانش كاع ناخذ كاع 147 مشترك. دابا الا شتا ما بقى والو نوصلوا 150 مشترك. ودابا شاركوا دابا ونشوفوا دابا السؤال التالي. كما تخافش بلاك شادو، انا معاك حتى الاخر، سير. السؤال الثالث كيقول سميتو دان رجوله، كتسميه نطقتها صحيحه: شنو هو الهدف ديالك من صناعة المحتوى؟ الهدف ديال صناعة المحتوى يا اخي العزيز هي باش نطور ال niveau ديالي في هاد les montages، les abonnés، ديال streams بزاف، نبقى نلعب بزاف. هادشي هو الهدف ديالي ديال صناعة المحتوى، باش انا نتطور والناس يتفرجوا يستمتعوا، ومن هنا ناخذ ال money بزاف، من هنا ناخذ شوية ال money، ماشي مشكل دنيا هادي. يلا السؤال الثالث كيقول: اشنو كدير في الحياة ديالك؟ هذا سؤال هذا ماشي مشكل نجاوب. الحياة ديالي خويا باختصار كنقول لك، كنفيق، كنعس، كناكل، كنمشي المدرسه، كنرجع من المدرسه، كناكل وكنعس وكنفيق، كناكل وكنعس. هذه هي الحياة ديالي كامله. اش كندير فيها؟ ماني كنصنع الصواريخ كنعطيهم لايران. واخر سؤال معنا في هذا الفيديو هذا ونختمو به: واش انت مسلم ولا لا؟ هذا سؤال هذا اخويا. انا خويا هندوسي، كنمشي في الهند كنلعب هاد البقوره وكنقول يا بهي بهي يا اخي هي. هاني هذاك دري صغير، حكاية تونس، حكاية تونس مشرفين بزاف، ولكن مبقاش تدخل اسئلة في الدين، هذا راه حرام. تقول شخص مسلم واش انت مسلم ولا لا، هذا كيعتبر نوعية ديال الشرك. So الدراري كذا هو الاخر ديال الفيديو، ما تنساوش ديروا like، subscribe، وما تنساوش غندير عاوتاني كل شهر، كل مرة في الشهر غنلوح post. اي اسئلة عجبك في حياتك قولها لي انا نجاوبها لك، واخا تكون منطقية غير منطقية، علمي او خيالي او حتى ما كايناش كاع، سولني. و bye، فيديو جديد.